النخل فوق، عيني فوق النخل فوق، والله ما اريده. ها ايش تحكي؟ هاي شيبة ملاطشه. لك انت ايش تشفص؟ فوق النخل، شنو فوق النخل بابا؟ المعنى الاصلي يقول فوق النخل. ها النخل يعني شو راح اجيب له جذع مال نخله ولا هي مقصته؟ ما مركز، لك بابا ما مركز. اصل القصيدة تقول فوق النخل، يعني عندنا حبيب فوق، ما ادري لمع خده ما ادري لمع فوق يا نخل. مو النخل غير طيب النخل. حكومة ماله بابا. اسمع هذا الكلام الجديد على ذكر النخل. ايه بس هذا يراد له ملحن يعني حوك. لا ليش؟ هذا مرده اللحن مرده. استاذ صباح، مو انت المشكلة شعرك صعب. اي بابا صعب بتحويلات. إيه. انت حول وياي قطار هو قطار. لك تسمع ابني، لك تسمع. دار خبزتك مطلوب انت. ركز ركز ركز. بسرعة عليه، انتبه. وياك. مريت شوف الصورة من يم النخل. نخل. هذا النخل مو ذاك. شفت؟ هذا برحية. نخل فحل نخل. مريت. مثلي. من يم النخل لن العثق متدلي. هلا هلا هلا. اخذ خلك دقيقة. مديت ايدي على العثق باع الصورة. لن العثق متدلي. مدلي مدلي. باوع خبل. باوع المفردة ايش قد بيها، ايش قد بيها معنى. معاني هواية. يلا شغل. مدلي مدلي. صار. لو رايد عشرتي وياك ما حكي لك كذب لا تطري، ولو رايد عشرتي وياك ما حكي. دقيقة، احنا قلبنا خلصان من الكذب، انا بت لك بابا مو. اسمع اسمع بس ارجوك، ترى هذا يعني اضطر بعد ما اعطيك ولا كلام وروح خالي. صح. لك بابا انتبه علي. داري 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 مطلوب. مريت امشي يم اهل الولف. شوف الصورة شوف الصورة، ركز ويانا. تعبير دوخ. اخلاق لازم تروح لاهل البنية قبل لا هذا قبل لا تخطب. دوخ. مريت يم اهل الحبيبة الغالية. هلا هلا هلا. وشفت روحي فرفحت. فرفحت. شوف شوف شلون من يقول فرفحت. من شفت القصيبه العالية. يا هذا وين يستوعب هذا؟ هيك واحد يملخ روحه، يملخ روحه من يسمع في الشعر، مو انت. طول بالك يلا ما يخالف. دلل علي دلل. هلا. دلل يا عمري دلل. استايا والفي تزعل روحي وقلبي اقبل. دلل علي دلل عمري دلل. انطفت الكهرباء.